خليك حبيبي ها تشوف. ايه ها la blanche ما تقلقش. شريكي بقات لك la noire، بقات له la noire ويروح. صح. اسمع، حميتها في les grands matchs دائما يدير القلب في les grands événements. خسارة عليك شريكي، انا لازم نلعب على عبسة. آه با با با. امين، واش تقول فينيلو؟ روح روح. فيني هذه بالك انت خرجها. يا رؤوف واش راك دير؟ والله غالب، بصح شنو رومونتادا؟ شوف. هاي تحت امين. استغل شريكي لازم. دوكا راح ترى هي هذيك تاع هنا تنتهي سهراتنا. با. قريب نخليه يربح يا اخو سوكي. اه ما تبداش تخاف. قولوا لا. لي خليه يربح والله او sérieux. تخاف خاوتي. ماشي question خوف، شغل ليك ليك نخليه يربح خوتي والله. نتوما قولوا لي. قاتلو بوندا. قولوا لي خليه، قولوا لي. ريقل ريقل ريقل. parce que راح يتوفى دوكا. لا. يا خو طيبوا لنا فطور في الليل ما نروحش ناكلو. يا خو تخمم باش واحد بني قصر. لا sûr بوندا خويا، يحب نضربها بوندا واعرة. bon. وش اللي يربح يطرح. ماشي تروح. يطرح زيد وحده. اه d'accord، كيما تحب خو، parce que تشم باللي حتخسر. non انا عليا خو كي نقول هاد العفايس انا با عالمي حميد عادل. نديرها حاجة. باينة حبيبي. شوف شوف. اليوم هذاك. bon هذا نبريزونتي لكم سولكين community. يسيبورتي. كنت العالمية ولا ما وليتش؟ شافوه شافوه الناس تشوف. الناس تشوف حبيبي هنا الناس تشوف. الناس على بالها. sport. واش قلت لي اورو شنو؟ واش دير انا؟ يا ودي قال لك اللي يخسر يخلص العشاء. حميتشاك راك واجد. هاي تحت اخويا العزيز. ايا تما شوف باش تفهمك راح تخسر. هادي راح نخسر، est-ce que هادي بانت لك بلي راح نخسر حبيبي. لا لا تخسر، الماتش جاي تخسر شريك، ال tour الجاي ماشي الماتش. با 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 با. صح، دوكا تبدا العالمية باش نتفاهموا شغل normal شاهد. صح. دوك هنا grand plan هكذا راح تلعب بال partie وراهي. لازم دقيقة خلينا نكونسونطري، هي بيتنا بالخطوه راهي هاي هنايا. وين؟ هنا. ما تصعبك jamais صارت هذه. ايا. صح معليش العب تشوف. هي كان هاك كملوها كاع مونديال. ما هنا صح. قريب جيو في. هاي صارت هاي هنا. هذه تجي فيها شغل في الاس في الاس في الاس، هذه شغل ما كاش منها كاع direction ما كاش. معليش يلا. وين راهي؟ باين. ديرها. ايا. هذه هايدة هايدة هايدة. يا خو احكي واش عاود سمع واش قلت لي. خلاص راح لعب vas-y. bon راكم راح تعيشوا اللحظة التاريخية هذه. راسي لي هنا يا حبيبي. زكي وجد les gestes voilà. كونسونطري بالك تبهدلني يا. ماشي انا هذيك. لا لا. مش قال ما ريبونديش parce que عيطوا لي بزاف على في البيست ذلك. يا خو. شريكي. حق ربي يا خو. يا خو دير واحد. لا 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 وزيد احكيوا لي ديرونجاتو الفيستا تاع حميتشا تسمى يلعب معاه. شريك normal وين مع زكي كاتالونيا. خويا العزيز. وين راهي؟ زعما. معليش، هذه والله ربحني زهر ربي. زهر. عندي عارف باش نقول زعما غير مع إيه، دير له هذاك. إيه. ايا معليش. وش رايك كي خسرت؟ قول لهم باللي خسرت. اصبر، كنا نطرحوا، اصبر. ايه بصح قول لهم باللي partie الاولى خسرت، معليش. خسرت يا اخو، ربحني. المباراة كانت صعيبة ولكن احنا الحين هما اللي خسروا. المباراة كانت صعيبة وحنا ديك شدينا حتى هاي. الاخر، ويا اخو واش نقول لكم؟ ويه حميتشا، oui. قول هذا اللي يشفى هذا parce que ماهوش شافي جاي يجري. واش هو يقول الجمهور الغافل؟ واش هو يقول؟ يا خو، دوكا الجمهور راح يبداو يطلعوا لي les commentaires تاع كي خسرت، هما حيطلعوا هم يقولوا حميتشا بالليلي، راه كاين بزاف صوالح، كاين بزاف صوالح راهم يتهضروا هنايا. صافي، واه حميتشا بالليل يجريكي، بالليل محبوب الجماهير. صح، معليش، صح. دوكا احكي لي شو دوكا كون نربحوا كيفاه؟ خص مازال demi-finale، finale، دوكا demi-finale. ايش يقول لك؟ اطول live في تاريخ الجزائر، هذا هو اطول live. لا، ماشي طويل بزاف. او جا قال لك مازال finale، demi-finale، demi-finale، finale. لا لا، دوكا نضربو خلاص، ما يزيدش، مش كاع يلعب بيا. بصح كون يربحك دوكا خلاص. ما يزيدش، ماشي يلعب بيا. صح، راك هاي شوفوا كاسي. bien sûr، اروى كاس العالمي، اروى كاس العالمية شريكي، كاس في ال live شريكي تبقى طاح. بالك تخرج les boules وكاع الناس يضحكوا علينا. ما يضحكوش بيا، على بالهم بلي les boules عيالي. هيا راه. هذا هو. وزاد دخل la blanche. يا شريكي هذا صح لي، كيفاش قول تبعتر. حنزربو شريكي، والله حشمت برك قدام الناس، نبدا نديرو les bandes ونالونسيلو chaque boule. واش راهم يقولوا امين؟ من جاب الليل. راهم يقولوا. اسمع، يقولوا بلي انا joueur عالمي ولا لا؟ يا خو، دوكا ما يقولوا واحد قال لك سولكينغ هو راح يديها، راني حاس. بارك الله فيك خويا العزيز، ولي دقيقه، بارك الله فيك خويا العزيز، ونهدي لك تحياتي ونهدي لك هذا الفوز ان شاء الله. شوف، شفت باللي ما يعرفش يلعب هذا الانسان وربح لي زهر. لازم تفهموا بلي هذا الانسان ما يعرفش يلعب خوتي، يربح زهر. مزيان لما يتفرجوا ياكلوا الدلاع، الزهر في الدلاع خويا العزيز. صح، معليش، شوف شوف. eh oui، شوف ندير بونطي في حبه حمراء طايبه مليح، ها وشنو انت؟ الله يريح حميتشا، غير الاطباء راهم معاك، وحده دكتور قالت لك vive هذه حميتشا. ماشي دكتور تاع الصحه هذه. صح شريكي، انا الطباء على بالهم واش كاين. يا خو، الطباء اللي حميتشا، ماشي حميتشا. voilà، صح، دوكا درت معايا، درت معايا. سيو. حاشاك خويا العزيز. علاش تاكل الجيفه تاعي خويا بادو؟ اسمع. ما انا نسقمها وانت تجي تلعبها. ايه، هاو كاين commentaire عالمي قال لك حميتشا كيما تونس، داها غير زهر. تحيه خوتنا توانسه اللي نحبوهم بزاف ونعزوهم. تجي بزاف يا خوتي، والله راني حشمان كي خسرت مع حميده والله، parce que ماشي كاع niveau ديالي normalement انا. والله يا خويا ماشي niveau. صح، هكا كانوا يقولوا علينا المراركة. شوف اون سبور. المراركة هكا كانوا كي ربح الجزائر قال لك لا لا، على الماتش، نحكوا على الماتش. كنا دوكا ما تحكوا لنا ni تونس ni مروك ni مصر ni حتى واحد. احكي لي نتايا دوكا كيفاش حتى ربحت، كيفاش حتى ربحت معايا. هذا ما كان. هذا ما كان. دوك تشوف ريمونتادا، دوك تشوف la grinta شريكي. هذه صح ذاك. صح، coup franc في ال barre. هذه coup franc ضربت في ال barre. اسمع، عندي simple، بالك تلعب تعرف. دوك هذه. تسمى même دوكا نخسر نزيد تطرح la finale. فاهم؟ راني ب l'avance انا، دوكا راني حاب نطول في ال live، انا نولي نربح. Bon، عندك شهود عيان، قال لك رؤوف عنده expérience من 2000، هو يلعب في الحراش وباب الواد بيار، مش فاهم. شوف. تسمى كاين ناس راهي شاهده. بداو يديروا لنا في la pub. في البسادش. La pub gratuite. بصح انا joueur عالمي، même زعما وسمو même كنت نلعب بكري، انا joueur عالمي حبيبي، تسمى شغل ليك خو شنو؟ وشنو ليك؟ واش راك دير؟ يا خو راني بلاصي في les boules تاوعي، قالوا واش راك دير؟ وشنو؟ شنو يدير؟ رؤوف les lois تاعو تاع البيار ما يسلوش les boules تاعي. واش ندير؟ حاشاك. ماشي deux coups. اه حاشاك، صح هادي خير من deux coups. سمعت ترتيق صح؟ هذا وين دخلت الاولى. ترديع. ترتيق سمعتو؟ السلام عليكم خوتي. بالك تقولوا جبنا على البيار. ايا. راك تشوفك تيك les bandes كدا. غير تيروهم منا. لا لا، بيار oui، انا بيار مثال كاع، فهمت بلي هذه لك شحال ساعة دخلهم باليش انا والله يا. فهمت بلي حنا اللي ربي العالم. واش راهم يقولوا؟ يا خو. يا شيخ جايب الليلي، صاير جيب الليلي. بالسيف حبيبي، هذه كيف تاني بالسيف. ما ديكونسونطرينيش، ما ديكونسونطرينيش زعما بالضحكه تاعك هذيك. صح. ما ديكون ما كان صح، ما نعطيلكش ديرها. كيفاش نقولوها بعد؟ ما نقولوا عليا انا راك حتى معايا. يا خو. بالليلي محبوب جماهير. شوية. جد. جا تنفس. لا sérieux، واش بيك؟ واش بيك؟ Regarde، احنا نعمل بيصون. يا خو راح نكبر l'angle باش الناس تشوف. ماشي مشكل، خذها كبير. يا خو انا راني مبازي على l'artiste تاعي، قال لك تحكم غير في حميتها. هكذا بتحكم بين. ما تعطينيش، ما نسحقش، ما نسحقش انا تعطيني زعما ليك وهكا. شنو؟ طلعنا احسن خلاص. وش درت؟ قلت لك تضرب فيها، شوف عليك بلاصي la 10، بلاصي la 11، خو coup بلاصي deux boules، واش راك حاب؟ Eurosport راك تشوف فيها. Bon. Bon. العب خو. احنا نشوف نلاحظوا الفريق الوطني ما كاش الحلول، ولكن بالليلي من 90. انا جبت ربي ندر ريمونتادا. واش ريمونتادا انت تاريخ صح منك مازالك تعمل الحكاية تاع بكري ريمونتادا. ما كاش ريمونتادا. ماشي تلعب. بعد واحد ال commentaire راح نموت. غلق لي صح، صعب لي المهام. ولكن احنا نسيرو. يعطيك الصحة، والله تشكر على هذا ال geste، كاك تعاون فيه. صح، est-ce que شتا كيفاش دخلت هذا؟ راك تعاون في خوك. ايه، ما درك نجري كيما يعطيك الصحة حبيبي، لا الله يعطيك شحال كان واحد الصحة. يتفرج؟ كاين bon 4500 ما يتفرجوا. تمام. كاتمي خويا يشوف فيك انا تستقل طح طح، شكون هنايا وليد. خرج له تشوف، صح، خرج له تشوف. إيه، bien عملت مليح باش كتخبى ودوك واش راح دير؟ خرج له. ودوك واش راح دير؟ مازال كاين بعد، كاين. مازال كاين les espoirs. مازال كاين حبيبي، جيبيك. اه، ومن بعد خلاص مول الخضرة هادي صاي مول الخضرة صافاج احبسي. خبي له تشوف. احبسي واش تخبى. هاي. دوكا واش دير؟ دوكا واش دير؟ دوكا خبو deux coups خويا العزيز، عنده deux coups خويا العزيز، وليه فنان خويا، فنان ادي deux coups فنان، نقولها الاخر بيرو بخمسة ايا اسمع. الجي. العالمية quatre coups ما قاش وزاد دخل، اسمح لي. اسمع. اصلا دخلها جيطة زعما باش تربح. بزاف طلع قلت يا الله ما راح ماكش المشكل. شنو تطلع؟ غير نربح نطلع. كان يربح سيدي، ربح 3 ماتش. dédicace خاوتي كاع اللي راهم يشوفوا شريكي بالصوبوار. خاطر كاع راك ضربة. بالصوبوار، معليش شريكي بالصوبوار، بقات لينا noir. اي toujours يقولوا عليا. قال لك حميتو جبال بوغوطا تا كازا دي بابل. بي وما ربحش بي انا fort شريكي، طاقيوني كاع حميتها officiel، كاع abonnés كاع حميتها officiel، الفتى الذي تحدى شيكي وهزمه ببارتيتين بيار. بياري. صح. وين راهي خويا العزيز؟ وين راهي؟ نبداو نخدمو دوكا، رايح هنا. وين عاود؟ صح، يعطينا الصحة. معليش une bande. الجي. شوف تبع تبع، ما تقوليش ما شفت، ما تقوليش بلي دخل. وين حصل؟ خلاص خلاص من الحلول دار كاع les changements تاعو. هاي شنو؟ غطي ولا noir. ماشي، مازال. شريكي بومبا العالمية تاعي راهي هنا شريكي. هذه كنت فعلا نقسم ميجان انا دوكا. أوه. هاي تما. راه. صح. شريكي كان ما قاسيتش والله غير طالع الفوق. هاي خلاص. اسمع قانون شريكي، 1 + 1 يساوي 1. ودوكا بقات لي الساعة وما تدخلش. وين راهي؟ وين راهي؟ ولا ما يتقلقوش ما تدخل. ماشي زعما كي جا سولكينغ معناتها تدخل، ما تدخلش. روح لا. هاي هنا نعاود له، هاي هنا. صح. زيدي زيدي زيدي. بيلو كانت تغلط. وما تقيسوش. حيقيس لينا noire. حيقيس la noire. ما قاسش. يا سلك. سلك صبراح. شي عالم direct. هاي لا لا بيبي. كمل عندك deux coups. لا ما عندوش. الله. حميد شاه العزيز. حميد شاه العزيز. هاي. صح. والراي négatif. test négatif. هذا test négatif. هذه لازم. نقول له لازم تدخلها. او يبدا ي insister يرحم بابا دخلها. ديك المعنوية كي تكون طالعه ما تقدرش تهبطها. bon قالت له حبه انا خليتك بزاف تفرح شريك، هي تما كاين تحت العب في les bons وراهي هاي تحت. صح. ديك يفرح شتو شو كي كوميونوت يا حبيبي. لو كانوا ما تدخلها هذه شو لو كان تدخلها. بلك بلك. ايه. فوز حميشه خلاص كاع المباريات خلاص. حميشه عالمي يا اخي ما في ال billard. pourtant باللي الناس كاع تشوف شوف deux parties. صح نزيدو partie. سقسيت شو الناس est-ce que نزيدو partie ولا لا؟ واش راهم يقولوا الناس؟ bon دوك يكتبوا لنا les commentaires. حميد شاب صحتك. زعما ولاو يعيطوا له حميد العزيز ياك؟ خلاص. صح. واش تقولوا نزيدو partie؟ خلاص واش برات انا نربح واش نزيدو؟ لا لا نزيد شوفوا الناس décider، الناس هما اللي الشعب. décider. oui زكريا قال لك oui، يونس قال لك oui، سيلينا même سيلينا غوميز قالت زيد بالعربية هضرت. اني مخلوع شريكي. روح نزيدك. كاع اسلام الياس زيدوا صاحبي. كاينه غير باها، كاين هذا باها قال لك ما تزيدوش، بالكم مشغول ولا بابو تاديت. وسبق قال لك oui، ورده oui. هاي خلاص كاع قالوا oui حبيبي. صح. اروح زيد نزرب. سما خوتي انا هاي ما شفتوهمش. ايه ما على بالهمش. حضرتوا اليوم برك يربح انا ما رايحش. حضروا ليه يبدا نسمع الناس ما بالكوفيد. الناس ما بالهمش بلي ما تربح انت. خوتي انا مال الكورونا فيروس. عباو يربح فيها حبيبي. sinon autrement انا عندي كوليرا فيروس. autrement يقعد قول لي. صح عرفت. لا. اسمع. خوتي باذن الله هذه ال partie. bon هاد ال partie لا دير كلش. صح. واش نحكي deux parties؟ لا لا هادي بصح شغل هادي. ناخذ ال titre نربحك ندي la ceinture حبيبي، نربحك ندي la ceinture. شو رايك تحط la ceinture تاعك en jeu؟ نربحك ندي la ceinture. خلوا la ceinture يا لعب. وكي ما نلعبش راني رابح جوج بارتيات. يا خو تروح شغل خايف. allez نربحك، هذه ثاني partie نربحك. لازم نربحك هذه ال partie. ما يربيش ابراهيموفيتش. نزيد نربحك هذه ال partie. ابراهيموفيتش. وماذا بكم زيدوا قولوا له oui تما ال partie الرابعة. بي كاع محبين راهو يربح بالسير. الله ربي معاك. بالليل محبوب الجماهير. صح. parce que الانسان يهضر عنده courage ريكي، لازم يكون عندك courage تاع سولكينغ باش تريبوندي وانت خاسر زوج بارتيات. واحد trois ليك يهضر عليا انايا. فركت الحالة هنا حميدشة. واش قالوا؟ ماني ماني je connais ton gars. Je connais ton gars, t'as les première partie, il perd, tranquille, deuxième partie, troisième quart, il gagne. Bon. Bon, حميتش راك بديت تتبهدل مع les rappeurs الاخرين تسمى غير ريقلها. ماني regarde. Regarde ماني. واش عندي انا؟ عند هادي panache لا لداخل. عنده simple مش عنده والو. عنده هذيك راه على بلاصتها له باش ما يروحش بسرعة. صح هاي ومن بعد هاي شوف. ومن بعد عندك الصفار عندك الموض عندك البنج ومن بعد قولي تشوف. لا لا ديك هاي شوف. ميتشا واقيلا تعرفنيش. انا رحت لعبتها راه. او يا دوكو ما يخصونيش ديكو يا خويا مستعقل parce que هكا راك هكا فين هاك ما تيماجيني هاك بالك دخل وتقول لي زعما لا لا جيفا كان جيفا لي والو لا جيفا جيفا تاخذ ضرب البوش شو كي كومينوت داخلك يا normal. دوك نشوف شي واحد من ال live نقول له ضرب لنا واحد حميد تا كومينوت. يا صح ضرب بالسينما. اي خاصني ولد بزاف تضرب بالسينما ما يجريكي والله راك تضرب بالسينما بالزوج. نقولوا دوكا واش يدير؟ نقولوا دوكا يدخل الصفراء زعما تخص. انا كيقول لك حاجة ريفكوس الجي. دوكا non ما تدخلش بصح معليش ما يضربوناش بعين بالعقل يا صافي. با استغل شريكي استغل نروح نتعشى والله. وش دار؟ ديمونطاها كاع. انا السينما هذه كاع ما عرفتش شنو انت مريض. ما يربح هذا البارتي. هاك ياسر. ابراهيموفيتش بتشوف. انا ندير السينما ودابا دابا حميتشا ريفكا قال لك حميتشا رانا كاع معاك. بالضبط. شفت اللي قال لك كبار كبار لي فاليدي شغل هذوك تاع ريفكا ريفكا قدها ريفكا قصيص علاش ريفكا معليش ريفكا معايا هو غير ما يخسر رؤوف على بالو معايا. bon تما دار عليك مور ما ديمونطيت la canne. انا والله واش غناخذ عليه خلاص نجيب لها الحبة. يا ما تشوف واش غادي ندير له. لا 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 لا. زكي حمي نفسك وارواح. صح حبيبي خليتك طاشمه شوية. مكروه. يا خو بهدلو. استنى. قال لك بهدلو بهدلو حميتها ومبهدل. او دار على حميتها دوكا. دار على حميتها، استعرف بك حبيبي وليد حوتي وخويا ونحبو. واش واحد يخدم وحبيتها. معليش يا خويا. deux coups. خبيها وهادو اللي يجوا ندير بهم. واش بيك خو؟ واش بيك؟ والله غير sérieux واش بيك؟ والله sérieux خو واش بيك؟ واش بيك؟ نعم كمل المباراة، كمل المباراة. انا راح شو نحكي لك وحده هسه شوف هاي. هاي هنا. يا خو طفينا هذا الحمام لك. انا كل ما تجوز نعرق يا خو. sérieux يا خو، اللي اثرت عليا معنويا. هاي هاي تما هاي تحت. خو لا ما نقولش ليك درت لك deux. لا لا درت واحدة ما كانش زعما قدرت زعما تكنيك. هاي لا تحت. هاي هاي فيستا تاعو. ماشي تاعي، تاع كاتالونيا. كيف؟ لا لا كيف؟ واش يقول لي؟ كاتالونيا خلاص نلعب كاتالونيا. صح لعب لعب يا خويا ديرونجينيش. حميدة قال لك كيفاش راك تحصلها في climatiseur دوكا. ما شافوش deux parties اللي لعبتهم. ديرها شوي. les Algériens هاكا من الاخر direct يدير. دوكا ايا ربي ربي. مازال عندي الوقت حبيبي، راه ثلاثة هكا. عندك الوقت لازم كاع. صار partie هذه حميد. حميدة يفقد التوازن، فقد التوازن تاعو. لا لا parce que concentrيت على deux parties خو، ربحت انا في راسي هذا partie pour plaisir على بالك. باش نديرو غوستو للشعب اللي قالوا زيدوا partie. يا خو. parce que les règles de l'art deux parties خلاص c'est bon حبيبي. يا خو. ماشي تاع ربي على بالك. فاهمك حاجة، راك خسر. راك حاط السبته ديالك هنايا. والله ما كاش. لا لا لا. كاش كاع سبته رابح deux parties. يعني finit له وباك تقولوا حبسنا الراب. انا finit له من الاخر direct. شريكي l'essentiel انا ربحت بزوج parties. هاي اللي يديرو. وانت اللي يديرو. bon لعبنا ماتش باب après deux matchs de victoire. قالوا لنا ال public قالنا زيدوا match pour plaisir باش سولكين زعما شغل ما يخسرش وباش يطلع له ال moral. الفنان تاعنا مازال انا ندير يعني discours. وحنا ربحنا. عطيني la ceinture. حنا ربحنا، حنا déjà هكا ليك. حنا عطيني la ceinture طلقني، عطيني la ceinture. déjà l'arbitre. انا شغل كاين l'arbitre، كاين l'arbitre. انا شو المحايد هذا ما نحن توشيني. The winner is يا شنو وحده. قالوا ال winner is. هاد la victoire je la dédicace كاع ال public تاعي لا ميت بوف يا sur انستغرام. Merci beaucoup, c'était pas facile, c'était difficile. On a tenu le coup. حميدة قال لك خسر بسبب الرطوبة والطقس. Voilà. Non sérieux شريكي سخانة فاتح لي حمام. شبيك؟ بالتجربة. Exactement ça, il a perdu سبب الرطوبة والطقس. Voilà, genre. شريكي l'essentiel. يا خو راك حاب دير اهداء، ارواح منا ديرو اهداء dédicace لدارنا باش نحو ال live. صاحبي، تحياتي الى كل من انتك. زكي ما تهدي تحية حتى واحد. واش يدير الصباح هو هكذا يا سيدي؟ الجماعة اللي راهم يشوفوا فينا اليوم و les coulisses راح يبداو دوكا، parce que دوكا نحن نلعب وما بالكمش كنا نحن نربح انا دوكا. شريكي هذا يا شغل. وهنا تحبس. En tout cas, voilà, on finit ce live sur une victoire de Soul King, bien évidemment, parce que, hein. مول انستغرام. مول Instagram, victoire de Soul King écrasante contre DJH، يعني فوز ساحق ضد DJH. نهدي هذا الفوز لكاع الجمهور تاعي اللي تبع لي في انستغرام، donc je dédie cette victoire à tout mon public qui me suit sur Instagram. Et je vous revois la prochaine fois, إن شاء الله. Prenez soin de vous. نشوفكم المرة القادمة إن شاء الله. Partie. Partie واحدة أخرى إن شاء الله. كولا بصح. سلام. ان شاء الله، bye bye.